التواريخ ديال الامتحانات الإشهادية ديال هذا العام. جميع الامتحانات الإشهادية ديال هذه السنة غادي تكون في يونيو، في شهر 6. غادي نبداو بأول امتحان إشهادي ديال الامتحان الجهوي لوليدات أولى باك جميع الشعب والمسالك، اللي غادي يكون نهار 1 و2 يونيو. غادي يتبعوا مباشرة نهار 4 و5 و6 الامتحانات ديال الثانية بكالوريا الموحدة جميع الشعب والمسالك. أما الامتحان الموحد الجهوي للمستوى ديال الثالثة إعدادي غادي يكون نهار 24 و25 يونيو. من بعد مباشرة غادي يكون الامتحان ديال الوليدات ديال السادس ديال الامتحان الإقليمي الموحد اللي غادي يكون نهار 26 و27. الله يوفق كاع الوليدات وينجحهم ان شاء الله يا ربي في الامتحانات ديالهم. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يعرف، وما تنساش دير follow. مازال نبارطاجي معكم بزاف ديال المعلومات، بزاف ديال النصائح، بزاف ديال التوجيه من بعد البكالوريا. بالتوفيق.